حسن هو القرآن حين أتانا، ملأ القلوب بيانه يتلالى، تشلى به الأحزان طوعا إنه يدعو لجنات النعيم مآب. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. كان في هذا المخيم تسجيل أزيد من 600 مسجل، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. استطعنا أن نستوعب ونستقطب ونقبل حوالي 100 مشارك بين إخوة وأخوات في مخيمين منفصلين، بتأطير أزيد من 11 أستاذة وشيخ معذرة، وأيضا تأطير أزيد من 20 إداريا وإداريا. هذا التأطير وهذه الأجواء وهذه الجنود اللي سخرها ربي سبحانه واصطفانا به نقدروا نوقفوا ونخدموا أهل القرآن، هو تشريف وهو تكليف. الحمد لله يعني رب العالمين اللي اصطفانا به نكونوا في هذا الجو القرآني اللي تحف الملائكة. في نهضة جمعت مفاخر أمة، جعلت من القرآن نور دجاها، وسما لها رفع تجلى بصرحه، جمع الهداية كلها فازدانا. في نهضة القرآن جوّد ما استطعت حروفها الآيات، متدبرا لمعانيها ترجو بثباتي قبل فوات. إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة، وإن أعلاه لمثمر وإن أدناه لمغدق، وإنه يعلى ولا يعلى عليه. هكذا وصف الوليد بن المغيرة كلمات القرآن الكريم. لكتاب الله ساعيا أتانا، ولو أجتنا أسقى فإن الدرب إتقى في نهضة القرآن. يعني صراحة شعوري بين السعادة وبين الحزن. السعادة أن كملنا المخيم الخير وعلى خير، كملنا بمقدار حفظ مميز، وشعوري بالحزن أني أنا ما نقدرش نروح المخيم وما نسمعش صوت منتصر وما نسمعش صوت عبد الله، خاطر 10 أيام عودناها خاوة مع بعضنا صعيبة شوي. حسن هو القرآن حين أتانا، ملأ القلوب بيانه يتلالى، تشلى به الأحزان طوعا إنه يدعو لجنات النعيم مآلا. في نهضة جمعت مفاخر أمة، جعلت من القرآن نور دجاها، وسما لها رفع تجلى بصرحه، جمع الهداية كلها فازدانا. في نهضة القرآن جوّد ما استطعت حروفها الآيات، متدبرا لمعانيها فطوبى لمن حضر هذا الجمع المبارك وأحيا يباس قلبه بخضرة القرآن. الحمد لله حمد الشاكرين. ها نحن اليوم نصل إلى آخر محطات مخيمنا المبارك، ويأبى الله إلا أن يتم نوره. عظيم شكري وامتناني لفريق الإدارة العظيم الذي كان كالغيث أينما وقع نفع. الله ساعيا أتانا، ولو أجتنا أسقى فإن الدرب إتقى في نهضة القرآن. الحمد
لله الذي اصطفانا أن نكون بين أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. الحمد لله الذي اصطفانا أن نكون من المشاركين في مخيم النهضة بالقرآن الكريم، مخيم تبسة الصيفي في طبعته الرابعة. قضينا 10 أيام في أجواء إيمانية، في أجواء روحانية مميزة، ببرنامج مكثف وثري لحفظ القرآن الكريم من صلاة الفجر إلى صلاة المغرب. إنه يدعو لجنات النعيم مآلا، في نهضة جمعت مفاخر أمتي. فلسطين الحبيبة، فلسطين الحبيبة دامت حرة أبية. لا يسار لا يمين، فلسطين هي اليقين. الله أكبر. لا يسار لا يمين، فلسطين هي اليقين. لا يسار لا يمين، فلسطين إلى اليقين. فلسطين في العيون نفنى ولا تهون. فلسطين في العيون نفنى ولا تهون. فلسطين في العيون نفنى ولا تهون. نفنى ولا تهون. الأقصى نادانا، فمن للأقصى سوانا. الأقصى نادانا. In the name of Allah, I want to thank Allah for being a part of this wonderful society, An-Nahda bil-Quran al-Kareem. We spent 10 amazing days together, full of brothership and joy and love of Allah. I want to thank everyone who helped us, even with a good word. And Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. It's such a blessing to be a part of this society. And thank you. بنعمته تتم الصالحات. اليوم بإذن الله ختمنا مخيمنا الصيفي من 8 إلى 18 أوت في الفرع الولائي تبسة. الحمد لله هي التي سخر لنا هذا. أشكر جميع الإداريين وجميع الشيوخ، وأسأل الله أن يرزقهم فسيح جناته. الحمد لله تم اليوم تكريم الحفظة وصور بهيجة رسمها هذا الجمع الغفير وهذا الجمع المبارك وطيب أهله، فالحمد لله رب العالمين. نلتقي وإياكم في مخيمات أخرى، ودمتم في رعاية الله وحفظه.